السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جاي لكم بفيديو جديد. حطي لي لايك واشتركي في القناه لو لسه مش مشتركه، وفعلي الجرس. اهم حاجه تفعيل الجرس عشان يوصلك شعار بالفيديو اللي انا بنزله، عشان بجد كتير جدا بيسالوني هو انت مش بتنزلي ليه؟ لا يا جماعه، انا بنزل يوم ويوم، بس للاسف انت مش مفعله الجرس، فشيء طبيعي ما بيوصلكيش اشعار، فانت ما بتشوفيش الفيديو بتاعي. فيا ريت تفعلي الجرس عشان يوصلك اشعار وتشوفي الفيديو. تمام. بصوا بقى، الريسبشن هنا مبهدل. ده كان تاني يوم من تجديد المطبخ، فطبعا الدنيا كانت اتبهدلت مني جدا جدا جدا، والريسبشن كان متبهدل زي ما انتم شايفين كده. فقلت ان انا اعمله معاكم، بس قبل ما اعمله حابه اوريكم المنظر التحفه دوت، عشان انا اخد باور كده وطاقه، واقدر ان انا اشتغل واعمل اللي ورايا. انا بحب كده ان انا حاجه تديني كده تفاؤل وحاجه حلوه كده، وبعد كده ابدا ان انا اشتغل معاكم. يلا بينا بقى ندخل جوه على المعركه وهوريكم هنعمل ايه بالظبط. بس بجد هنراجع الريسبشن ده احلى كمان من الاول. بصوا بقى، بصوا البهدله. طبعا زي ما انتم عارفين، اول حاجه ببتدي ان انا اعملها بنظف الترابيزات. اهو دخلت على الترابيزه هنا بتاعه الانتريه، اهو شلت بقى كل حاجه منها، وكانوا رامين عليها الاكل عادي خالص، ولميت بقى منها الريموتات والمجات والطفايه وكل حاجه. كل حاجه بدات ان انا المها زي ما انتم شايفين كده. وطبعا الترابيزات البيضاء كلكم عارفين ان هي بتتبهدل جدا، بس لو بدات ان انت تعمليها باستمرار كل يوم كل يوم كل يوم، صدقيني هتفرق معاكي جدا. بصوا كده، انا كنت بقول لكم تقريبا كانوا رامين مش عارفه عصير ولا نسكافيه، هم كانوا كاتبين حاجه يعني، ما علينا. هي حاجه كانت ملزقه الدنيا خالص، فبدات ان انا اعملها زي ما انتم شايفين كده بالملمع اهو. وبدات بقى دخلت على الابيض. الابيض ده طبعا بيبهدل، بس شايفه انا نضيفه ازاي، لان انا بعمله باستمرار جدا جدا جدا، وما بدهوش فرصه ان هو يبهدل مني. لكن لو سبته يوم واثنين وثلاثه، صدقيني الابيض هيبقى اصفر وصعب ان هو هينضف معاكي اهو. دخلت بقى على الترابيزه التانية كده بتاعت الترابيزه اللي هي تحت التلفزيون زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا بقى، بدات برضو ان انا الم منها كل حاجه، سايبين الاكل عليها وكل حاجه. يعني انا ولادي بقوا اي حاجه، بصوا اي حاجه في ايديهم بيحطوها في اي مكان. بجد والله انا لو سبت شقتي دي يوم او اتنين بجد بتبقى مش قادره اقولك، صدقيني انتي ما تقدريش تشوفي المنظر بجد. يعني شوفي المنظر كده تقولي يا ايه العفانه دي بجد والله. يعني بجد انا بصوا حابه اشكر، بس في ناس كتير بتكتب لي كومنتات حلوه جدا، يا رب يا رب يجعلهم في ميزان حسناتهم. بجد ناس بتقول لي كلام حلو يبسطني جدا. انت حد نضيف، انت حد بجد جميل، انت شكلك شطوره، شكلك نضيفه، شكلك بجد. الكلام ده بيفرق معايا جدا جدا جدا. بيخليني بصراحه ابقى مبسوطه قوي قوي قوي، وحابه اطلع لكم كل ما عندي، وحابه ان انا اعمل فيديوهات احسن واحسن بجد. يعني فمتشكره قوي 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 لاي حد بيقول لي كومنت حلو وبيرفع من روحي المعنويه، بجد دي بتفرق معايا جدا جدا على فكره. هنا بقى كنست السجاده، لان هنا ما فيش مكنسه بصراحه، ما عنديش، بكنس عادي خالص عادي. وبدات ان انا اخدتها بقى نفضتها في البلكونه. بصوا بقى، بدات ان انا الم كل الكركبه اللي على الركنه ديت اهو. الشيلت بقى وقعدت انضف فيها وشلت كل حاجه. بالنسبه الترند اللي هي طلعت اللي هي الصباره، على فكره انا عايزه اعمل لكم ليها فيديو، عشان هما في اتنين منها نوعين، انا جبت منها واحده وطلعت مش قد كده، جبت واحده تانية. فلو حابين ان انا اعمل لكم فيديو ليها، انزلوا تحت في الكومنتات قولوا لي وانا هعمل لكم الفرق ما بينهم. بصوا بقى، بالنسبه للركنه دي مش بتتفك على فكره، عشان محدش يقول انتي ما شلتيش الشيلت وعملتي تحتيها ليه. لا، هي ركنه كلها على بعضها متنجده ما بتتفكش. فانا بدات ان انا انفضها بس كده زي ما انتم شايفين، تنظيف عادي جدا اهو. بصي اهم حاجه نضفي كل حاجه. وبعد كده ايه بقى، جيت على الترابيزه. بصوا بقى الترابيزه، بجد دي ترابيزه السفره، بيحط عليها اي حاجه بجد والله العظيم. وانا طبعا كنت عماله احط انا كمان، عشان خاطر انا كنت بنضف زي ما قلت لكم، بجدد في المطبخ. فاي حاجه كانت بتقابلني في المطبخ مش لاقيه ليها مكان بجيبها على ترابيزه السفره. بس بالنسبه لترابيزه السفره دي يا جماعه، هي مش عجباني، انا مش حباها خالص. انا اشتريتها اونلاين، وبعد ما جبتها بصراحه لقيتها وحشه جدا، والازاز بتاعها اتكسر، وحاساها ان هي كبيره جدا على المكان. فان شاء الله انا حابه اغيرها. فيا ريت اللي عنده فكره حلوه يقولها لي، اجيب ترابيزه شكلها ايه هنا للاكل يعني سفره، ينزل تحت في الكومنتات يقولي. بس حطي في اعتبارك ان ده شاليه يعني انا مش عايزه حاجه كبيره، ومش عايزه حاجه تاخد المكان، فاهماني؟ فانا بفكر ان انا اجيب حاجه صغيره 4 كراسي خشب. فقولي لي انا رايي صح ولا ايه؟ يا ريت تحت بس تفيديني وتقولي لي في الكومنتات. احنا الغرض من القناه ان احنا بناخد اراء بعضينا، فاهماني؟ فيا ريت. بصي بقى، بدأت هنا ان انا برضو انضفها من تحت كده، لاني بتلم اتربه كتير جدا ومبتبقاش نضيفه. زي ما انت شايفه كده، هي شبكه في بعضها كده بالخوص،
فده كله بيتحط التراب جواه، فاهماني؟ بتاخد الاتربه كلها فبتتبهدل جدا ومش عمليه خالص. بدات هنا على الارفف ديت. الارفف دي برضو على فكره بتلم تراب جامد جدا، فانا بحب ان انا الاول اعملها بفوطه عاديه خالص، ممكن تكون فوطه مش نظيفه يعني عاديه، فاهماني؟ مش فوطه جديده ونظيفه ان انا بعمل بيها بقيه الخشب، لا خالص، فوطه. وبعد كده بجيب فوطه نظيفه وببدا ان انا ارش زي ما انتم شايفين كده، وابدا ان انا ايه الملمع، وبعد ببدا ان انا ايه انضفها. يعني انا بقصد ان انت لمي كل الاتربه بفوطه عاديه، ما تكونش يعني اللي انت بتستعمليها في كل حاجه في الخشب، وبعد كده هاتي فوطه تانية نظيفه وابداي ايه امسحي بيها بقى بالملمع اللي انت بتستعمليه. فهماني؟ اكيد فهمتيني. هنا طبعا التلفزيون زي ما انتم شايفين كده، ولادي اصلا على طول ايديهم على التلفزيون فبيتبهدل جدا برضو والله. الازاز بقى، الازاز تعبني جدا على فكره يا جماعه والله. يعني انا بصوا، هو طبعا الازاز بيبقى شكله حلو وكل حاجه، بس بيتبهدل بسرعه جدا جدا وبيتعب جدا جدا على فكره. فانا دايما بعمله زي ما انتم شايفين كده، ومع ذلك برضو بيتبهدل مني. فاللي عنده يعني طريقه حلوه لتنظيف الازاز يا ريت ينزل تحت برضو في الكومنتات يقول لي. انا بجد حابه استفيد منكم وحابه اتعلم منكم، مش انتوا بس اللي هتتعلموا مني على فكره، انا حابه ان انا اتعلم منكم وانتوا كمان تتعلموا مني. بصوا انا عملته على قد يعني، الحمد لله الحمد لله يعني طلع كويس. دخلت هنا بقى تاني على الركنه، بدات ان انا بقى بصوا بعد ما نضفتها ونضفت الارض وكل حاجه ولمعت كل حاجه، بدات ان انا بقى يشوف الدنيا رايقه ازاي. بدات ان انا بقى اشيل الركنه بقى عشان اكنس طبعا تحتيها، ما انا مش هعمل كل ده وهسيب تحت الركنه اكيد، يعني هو متبهدل في اتربه في لعب ولادي اكيد. بصوا العربيات مرميه ازاي كل حاجه، يعني هم بيرموا كل حاجه بجد والله ورا الانتريه. بصوا طبعا بدات ان انا اكنس تحت ورا الركنه كده اهو، وشلت البوف بقى والكنبه التانية دي وكل حاجه زي ما انتم شايفين كده اهو، عشان ارتب كل حاجه وكل حاجه تبقى شكلها نظيف. يعني انا مش هنضف من فوق الوش. في ناس بصوا هقول لكم على حاجه، في ناس بتنضف بس من فوق الوش، بس للاسف تعالي بقى شدي كرسي شدي كنبه شدي حاجه تلاقي يعني بجد بصراحه عفانه، يعني حاجه وحشه جدا. لا نضفي كله، ممكن حتى مش كل يوم تنضفي من تحت الكنب او من تحت الكراسي، لا اعمليه على الاقل مره في الاسبوع. مره في الاسبوع شدي كنبك شدي كراسيكي شدي كل حاجه ونضفي، يعني تنظيف بجد بجد حلو، نضفي جدا فاهماني؟ وخليها كل يوم بقى من فوق الوش، يعني اللي انت بقى تكنسي عادي، تلمعي بالشرشوبه تنضفي تلمعي، فاهماني؟ الحاجات البسيطه دي. لكن اوعي تفضلي تعملي من فوق الوش بس وما تشديش الكنبه ولا الانتريه ولا لا لا خالص، ده بجد هيبهدل جدا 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 شقتك. واحنا عايزين كلنا نبقى نضاف، عايزين ما حدش يقول علينا ان احنا مش نضاف، لا. يعني انا مبسوطه جدا بالكومنتات اللي بتجيلي، لان الحمد لله رب العالمين كلهم بيقولوا ان شكلك نضيف شكلك بتعملي صح، يعني الحمد لله الحمد لله الحمد لله. هنا بعد ما كنست الارض وكل حاجه جبت الشرشوبه وبدات ان انا اعمل بيها زي ما انتم شايفين كده اهو. على فكره انا ما بحبش امسح بشرشوبه خالص على فكره، بس طبعا عشان قصاد الكاميرا ما بحبش، بس انا بحب امسح بالفوطه عادي خالص زي اي ست مصريه ما بتعمل، انا بحب اعمل كده بصراحه، بس طبعا عشان الكاميرا ما بقدرش اعمل كده. بصوا بقى هنا بدات خلاص الحمد لله رب العالمين، كنت خلصت كل حاجه، كان باقي بس حاجات بسيطه، وبوريكم السفره برده مكسوره ازاي. عشان كده ان شاء الله انا هغيرها، وبجد يا ريت تنزلي دلوقتي تقولي لي كومنت اعمل فيها ايه. ايه يعني بصوا انتوا شايفين المكان اهو، ايه اللي ممكن متاح ان انا اجيبه في المكان دوت. هو تقريبا زي ما قلت لكم هي سفره خشب صغيره كده، وهاخدكم معايا اكيد وانا نازله اشتريها. دخلت بقى على التراس اوريكم برضو، لان انا كنت تعبت بصراحه، وانا كل ما بتعب بطلع اخد طاقه ايجابيه وارجع تاني، فاهميني؟ من المنظر التحفه ده اخد منه الطاقه الايجابيه وارجع تاني اكمل شغل البيت. بصوا بجد منظر تحفه يعني اهو. بس كده ارجع بقى اشتغل تاني. طبعا هنا بصوا الارض والله كانت متبهدله جدا، انا ولادي عامه بيبهدلوا كل حاجه وبيقعدوا يمشوا بيبسي عصير اي حاجه بتتشرب بيقعدوا ينقطوا كده في الارض ويبهدلوا. طبعا ده اطفال انا مش بقدر اقول لهم حاجه بصراحه، بسيبهم يعملوا اللي هم يعملوه واقول الحمد لله، بس ربنا يخليهم لي ودي اهم حاجه. هنا زي ما انتم شايفين كده كل حاجه نطفت وبقت تمام اهو. بصوا بدات بقى هنا اعمل ايه، افرش هنا خلاص، كنت طبعا انا كنت مسحته وكل حاجه، بدات بقى ان انا جبت السجاده وقلت ان انا افرشها كده اهو. بدات فرشتها، والبوف انا حطيته هنا لان هو المفروض بيتحط على الجنب، بس طبعا ما كانش فيه مساحه ان انا احطه ايه على الجنب عشان السفره واخده كل المكان، فحطيته ما بين الكنبتين. بصوا بقى المطبخ ده اللي انا جددته، طبعا كلكم شفتوا الفيديو والحمد لله عجبكم، الحمد لله رب العالمين، انا مبسوطه جدا انه عجبكم. بصوا اهي السفره هي كبيره جدا اصلا،
هي محتاجه ان هي تكون سفره صغيره، ده رايي. ويا ريت يا ريت بجد تقولوا لي رايكم، عشان انا بجد محتاره جدا وحابه اخد رايكم معايا. بصوا الدنيا بقت نضيفه جدا الحمد لله رب العالمين. بصوا انا حطيت البوف زي ما قلت لكم كده وخليتها كلها ركنه واحده. ايه رايكم كده حلوه ولا ارجع احط البوف تاني جنب السفره؟ بس هيبقى المكان مش هتعرفي تعدي يعني، فاهماني؟ ان شاء الله ممكن لما اجيب سفره صغيره ابقى اعمل الموضوع دوت. طبعا الترابيزات نتفت بقى ونضفت كل حاجه، وطبعا تحت الركنه كله نضيف، تحس كده براحه بجد والله. تقعدي في نظافه تحسي براحه. انا واحده من الناس اما بقعد في نظافه بحس براحه، بحس. لكن لو بيتي متبهدل بحس ان انا نفسي اللي متبهدله، فاهمني؟ انا بحب النظافه، انا بموت في النظافه بجد. بصوا المطبخ طبعا كان فيه بقى مواعين غسلتها ونضفتها وحطيتها، هي هتنشف هتتصفى، وهرجع ان انا ايه ارجع كل حاجه مكانها وهشيل الصفايه بتاعتها. بصوا كل حاجه صدقيني عينك بتبقى مبسوطه جدا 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 لما بتكون كل حاجه نظيفه. لكن لما بتحسي ان كل حاجه متبهدله ومش نظيفه نفسيتك بتتعب والله العظيم. صدقيني يعني انا ده بالنسبه ليا، انا مش عارفه في حد زيي ولا لا، بس انا لما بلاقي الحاجه مش نظيفه نفسيتي بتبقى زي الزفت، بفضل ازعق في ولادي بجد. يعني انا لما الدنيا بتبقى متبهدله ولادي هم اللي بيتاذوا، فاهمني؟ بفضل ازعق فيهم بصراحه. فلا انا مش بحب كده، انا بحب النظافه عامه. بصي بقى حابه اوريكي هنا كمان المنظر قبل ما انهي الفيديو. بصي تحسي كده ما هو ما يبقاش بصوا بره منظر حلو والشاليه جوه منظره وحش، لا كل حاجه لازم تكون حلوه. حتى التراس انا عملته على فكره مع نفسي كده، ما رضيتش اطول عليكي الفيديو اكتر من كده. نضفته ومسحته ولمعت كل حاجه فيه وخليته بصراحه نضيف جدا جدا زي ما انت شايفه اهو. دلوقتي بقدر اعمل لي كوبايه نسكافيه حلوه كده واجي اقعد، يبقى المنظر جميل، يبقى الشاليه جميل، يبقى الدنيا كلها حلوه وانا بكون مرتاحه. بس هو ده الفيديو بتاعي النهارده. لو عجبك يا ريت تدوسي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل فيديو بنزله جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.